مرحبا بك. اهلا، مرحبا بك، شرفتنا. وهذه امي هاك تشوف فيها. عايشك، خدم شيء. احوالك يا حاج؟ لاباس عليك؟ بالبركه. لاباس عليك؟ انت اللي تخدم فيهم؟ انا اللي نخدم فيهم، انا ومرت خويا، وعيشت بهم ولاد خويا. خلاهم لي اربعه صغار، خلاهم الكبير فيهم يقرا اول عام في ال lycée، والصغير فيهم دخلته انا المدرسه بعد، وهو بعد ما توفى هو دخلته انا المدرسه. اول ما بدات هي، من بعد هي كي طاحت هاني شديت انا المشعل. وانا ملي عمري 12 سنه نخدم في الخدمه هذه، وتعلمت الخدمه هذه عليها، وكنت غرام وموهبه، موهبه من عند ربي. القريه اللي قالوا عليها في 2018 تعمل منها شيء؟ ما تعمل منها حتى شيء. حتى شيء. تعملوا منها، عملوا بيوت كيف الواحد بالطبع بالطوب. الانسان يجي يهز سلعه، يهز ب3 ملايين، يخلصهم ب100,000 والبقيه كلها. انا واحده من الناس تو في الوقت الحاضر ضربني في 1.5 مليون يعني على شو خذا من عندك سلعة؟ خذا من عندي سلعه ب3 ملايين وهز عرضها في ايطاليا وتباعت في ايطاليا. وكي كلمته قلت له اعطيني فلوسي، قال لي لا، راهو كلوني طلاين وما نعرفش شنو وما نعرفش شنو. خلصني حصيله ب100,000، وبعد التالي تو 1.5 مليون طفاني جمله وما حبش يهز علي التليفون. وما عملت حتى شيء مع عندي باش نعمل؟ ما عنديش حاجه تثبت ضده. مش عندي باش نعمل، ما عندي باش نهز كان عيني ربي. وهو معك انت ولا مع مجموعه؟ معايا انا ومع ناس اخرين زاد كلهم الكل. من بعد كي جا خدا تمويل من الدوله ولا من السفارات ولا ما نعرفش انا بالضبط منين خدا تمويل على اساس باش يعمل القريه، لكن ما عملش قريه. كيفاش عمل القريه؟ جاب الطوب وبنى الطوب بناه فوق بعض قدام شويه، بناه الطوب. تو نحوه، رحلوه déjà، جابوا له تراكس، جابوا له تراكس دزوه، ما عادش. ما كانش. بعد ما تبنى هو طاح طيحه المطر، هو طيحه. معناها مش مبني كيما ما خاطر بالطوب مبني، كي صبت عليه المطر طاح بالمطر. وبعد التالي كي طاح وقعد هكاك منظر خايب في نزل الكياس، قالوا له هاك، جابوا له تراكس مالي الارض دزوه بالتراكس، وهو قعدت البلاصه نظيفه، ما فما حتى شيء، فما منها حتى شيء. جانا عملوا للمجمع تاع سجنانيه، والمجمع كلانا حشيش وريش. خاطر علاش؟ نبيعوا بلاش فواتير، ما عندناش رقابه، ما عندناش شكون اللي يرشدنا. توا بركه بدينا نفيقوا وبدينا نعملوا، وعملنا ال patente وعملنا كل شيء.